السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي اخواتي في كل مكان، اهلا بيكم. انا جيهان ودي قناتي شغل ده جيهان انصاري. القناة بتاعتنا بنتعلم شغل الكروشيه وده اساسي، وان شاء الله باذن الله في فترة الجاية باذن الله و كخطة مستقبلية هنعمل اشغال ادوية كتير جدا. كنا متعودين نعمل سؤال في الحلقة والإجابة بتاعته في الحلقة اللي وراها. كان سؤال الحلقة اللي فاتت ما آخر خطبة ألقاها النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما هي آخر خطبة ألقاها النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ وكانت خطبة الوداع. وسؤال حلقة النهاردة: ما اسم والدة النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ ما اسم والدة النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ تمام، إن شاء الله نجاوب مع بعض ونعرف اللي ما يعرفش. ما تفتكروش ان كل الناس بتعرف المعلومات دي، صحيح بجد ناس كتير جدا ما بتعرفهاش، وعلشان كده احنا بدأنا نعمل الأسئلة وبدأنا نعمل المعلومات اللي احنا هنستفيد بيها بإذن الله كلنا، وكمان اللي ناسي نفكره. نبدأ مع بعض فيديو النهاردة. كملنا الجزء بتاع الأسطر. طبعا احنا عملنا ضلع آخر الفيديو اللي فات، عملنا ضلع واحد والنباتي، عملنا كل الأضلاع وشفناهم مع بعض بالشكل ده. بنبدأ مع بعض الخطوة الجديدة والسطر الجديد، وأعتقد إن السطر ده عبارة عن السطر التاسع. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فعلا. بنطلع 3 سلاسل، وباجي هنا في الجزء ده وبعمل 4. دي غرزة عنكبوت بطريقة جديدة، شكل جديد بس ليها، بس من بعيد هتحس ان هي غرزة عنكبوت. تمام. بنيجي هنا نطلع 1 2 3 4 سلسلة، وباجي هنا في غرزة العمود وبعمل عمود بلفة 2 سلسلة، وفي نفس المكان عمود بلفة، وبعدين 1 2 3 4، وباجي في الاخر هنا بعمل عمود، وباجي في الركن بعمل 1 2 3. تمام. واخدين بالنا بس ان الخطوة دي عبارة عن ايه؟ على النص بس. باجي هنا 1 2 3 4، وبدخل في نفس المكان وبعمل 3 عمود 3، وهنا بعمل الرابع بالشكل ده. وبعدين بطلع 1 2 3 4، وباجي في العمود هنا وبعمل عمود بلفة 2 سلسلة، وفي نفس المكان عمود بلفة تاني 1 2 3 4، وباجي في الاخر هنا بعمل عمود بلفة، وبدخل في الركن ده بعمل 4 بالشكل ده، 2 في النص وواحدة هنا، يبقوا 4. 2 سلسلة عمود، وزي ما انتم شايفين بدخل على الجزء التاني من الركن، فهنا بعمل 4 عمود اساسي و2 في النص والعمود التاني الاساسي. تمام. بطلع برضو الضلع ده 1 2 3 4، وباجي على غرزة العمود وبعمل عمود بلفة 2 سلسلة، وبدخل تاني وبعمل عمود بلفة 1 2 3 4، 1 2 3 4، وباجي في الاخر هنا وبعمل عمود، وفي الركن بعمل 3 4 سلاسل 2 3 4، وبدخل تاني بعمل 1 2 3، وباجي هنا 4. تمام. 1 2 3 4، وبشتغل على العمود. تمام. 2 سلسلة عمود بلفة 1 2 3 4. تمام. ادي شكل الغرزة بتاعتي. بدأت اعمل الغرزة اللي في النص هنا بالطريقة دي، وهعمل كل الاركان كده. تمام. بصوا لو خدنا بالنا ان بقيت عاملة زي غرزة العنكبوت بس بشكل جديد. تمام. هنبدأ مع بعض نعمل كل الغرزة مع بعض ونشوف الجمال بتاع الغرزة يتعمل ازاي خطوة بخطوة. خلصنا كده السطر بتاعنا بكل الأضلاع بتاعته، مركزين الشكل
اللي هنا بصوا عامل ازاي زي الدايرة بالظبط، شكله حلو قوي. كمان الاركان كل ركن هيبقى فيه غرزة مختلفة، يعني شكلها حلو قوي. بنيجي هنا وبنطلع 3 سلاسل وبكمل بعمل 9 4 5 6 7 8 9. وده كمان السطر الجديد، وهي عبارة رقم 10. تمام. باجي هنا وبدخل في الجزء دوت وبعمل عمود 2 سلسلة، عمود تاني. تمام. وبعدين 1 2 3 4 5 6. وباجي هنا في آخر غرزة بعمل عمود، بطلع 2 عمود 3 عمود 4 عمود 4 سلاسل 2 3 4. باجي هنا بعمل 3 وباجي اعمل الرابعة هنا. تمام. بعدين بطلع 1 2 3 4 5 6. وباجي في النص هنا اعمل عمود 2 سلسلة عمود. وبعدين 1 2 3 4 5 6. وباجي هنا في الاخر واخدين بالنا فين بعمل عمود، وادخل هنا بعمل 2 عمود، ويبقى فوق العمود عمود، يبقى كده كام 4. بطلع 1 2 3 4 5 6. وباجي هنا بطلب 2 عمود و2 سلسلة في النص، بعمل 1 2 3 4 5 6. بشتغل الركن التاني او التالت 2 3 4 1 2 3 4. وبدخل برضو بشتغل 3 عمود، والعمود الأساسي هنا بطلع 6 سلاسل 2 3 4 5 6. وباجي هنا بعمل عمود 2 سلسلة عمود 6 سلاسل 2 3 4 5 6. بطلع هنا عمود، ادخل 2 عمود وعمود فوق العمود. تمام. وبعدين 6 سلاسل 2 3 4 5 6. بطلع بعمل عمود 2 سلسلة عمود 1 2 3 4 5 6. وبدخل اعمل الركن بتاعي. تمام. خطوة سهلة جدا. 3 4 4 سلاسل 1 2 1 2 3 4. وبعمل العواميد بتاعتي في الركن 3 والرابع 1 2 3 4 5 6. بعمل غرزة عمود 2 سلسلة عمود. وبعدين 6 2 3 4 5 6. باجي العمود 2 في النص وعمود. شايفين الخطوة سهلة قوي اهي، سهلة جدا. انا عملت معظم الخطوة بتاعتي، هكمل الباقي وهرجع لكم تاني. حبايبي انا وصلت لاخر السطر زي ما انتوا شايفين. اخر السطر عملت 1 2 3 وفي هنا سلاسل 3 سلاسل في الاول غير الستة. 1 2 3 دخلت في التالتة وعملت مزدلقة، يبقى كده 4 عمود بتاعتنا. وبعدين تحت 1 2 3 وجيت خدت الخيط ودخلت في السلاسل، عملت عمود 2 عمود 3 عمود. ودي برضو فكرة ايه غرزة العنكبوت اللي بنقفل بعد ما نوسع بنقفل تاني، واخدين بالنا من الجزئية دي.
بعد ما نكون فتحنا غرزة العنكبوت اشتغلنا لبره، بندخل جوه جاي بنشتغلها، وبعدين نطلع 4 سلاسل، 2 3 4، وبشتغل ايه الغرزة بتاعتي، عمود 2 سلسلة، عمود. تمام. بعدين باجي اعمل 4 سلاسل، 1 2 3 4، باخد الخيط وبشتغل هنا من جوه برضو، 1 2 3، وبشتغل العمود الاساسي هنا، عمود بلفة، وبعدين 2 سلسلة، عمود هنا. وطبعا في الجزئية دي بتاعة الشغل بتاعي ببدأ هنا هعمل 2 سلسلة، عمود في النص، ودي طبعا دي تغيير في الركن بتاعنا اللي احنا بنشتغله، وده اول تغيير بنغيره. وبعدين بعمل 4 سلاسل، 2 3 4، وبعمل هنا عمود في النص، وبعدين 2 سلسلة وعمود هنا. تمام. بعدين 2 سلسلة، بنيجي هنا نعمل عمود، وبعدين ندخل في السلاسل نعمل 3 سلاسل، 3، وبعدين 1 2 3 4، سوري في السلاسل بنعمل 4 عمود. بعمل الغرزة بتاعتي عمود 2 سلسلة، عمود، باجي اعمل 1 2 3 4، باخد هنا في الجزء بتاع الايه اللي انا بشتغله، باجي في المقدمة هنا بعمل عمود 2 عمود 3 عمود، وباجي هنا بعمل الرابع، بعدين 2 سلسلة، باجي في الاخر هنا بعمل عمود، باجي ادخل في السلاسل بعمل 3. واخدين بالنا من الفكرة اهو، اهي عشان اقفل الغرزة هنا واقفل الغرزة الناحية التانية، بطلع 4 3 4، وبعمل الغرزة بتاعت عمود حرف الفي، 2 سلسلة، عمود. تمام. وبعدين 1 2 3 4، السلاسل بتوعي هنا 1 العواميد، 2 في السلاسل، 3، بعمل الرابع، 2 سلسلة، عمود، بعدين 2 سلسلة، عمود، 4 سلاسل، 2 3 4، عمود، 2 سلسلة، عمود فوق العمود هنا، بعدين 2 سلسلة، عمود هنا، وباجي اشتغل 1 2 3، يبقى كده 4، 1 2 3 4، عمود، 2 سلسلة، عمود. تمام. 1 2 3 4، بشتغل هنا كمان في الضلع ده 4 عمود بلفة، 3 في السلاسل، 1 فوق العمود الأساسي، بعدين 2 سلسلة، 1 في العمود هنا الأخراني، بعدين 3 هنا في السلاسل، سوري، 1 2 3. حبايبي ممكن انا بشتغل بسرعة، بس ممكن انتوا تبطئوا الفيديو زي ما انتوا عايزين. تمام. اهو ادي الفكرة بتاعت الضلع بتاعي موجودة هنا كلها اهي. تمام. بصوا الفكرة، ادي الغرزة بتاعتي بدأت اوسع وبدأت اضيق، وشبه قوي غرزة العنكبوت، فحبيت اشبهها بغرزة العنكبوت وفي نفس الوقت نتعلمها مع بعض. اكمل بس عشان ما تقلش عليكم في الفيديو، وهرجع لكم تاني. كده عملت الاربع اركان زي ما انتوا شايفين، شوفوا جمال الغرزة. هنيجي بعد كده نطلع ب5 من السلاسل، 1 2 3 4 5، وبعمل هنا غرزة عمود اهي، وبعدين بعمل هنا 4
كده 2 3 4، بعدين 1 2 3، وبعمل في النص هنا عمود. تمام. وبعدين 3 تاني، بعمل هنا الغرزة بتاعتي 3 عمود، وهنا عمود. تمام. 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، باجي ل4 سلاسل، بعمل 2 سلسلة، عمود. تمام. بعدين 1 2 3 4، وبعمل عمود هنا، وبرجع برضو بقول 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود. وفي السلاسل هنا بعمل 3 عشان يبقوا من جوه 4، وبعدين 3 سلاسل، 1 2 3، في النص هنا عمود بلفة، و3 سلاسل الناحية التانية، 3 عمود في السلاسل، والعمود الرابع بعمله فوق العمود. تمام. بدخل على الركن 2 سلسلة، عمود هنا، 2 سلسلة، عمود كده الجزء اللي في النص، 2 سلسلة، عمود، هوريكم بس كده الجزء ده بتاع التقفيل بتاعي، عامل زي برضو غرزة العنكبوت بالظبط، شبهها قوي. عشان كده حبيت انا اوريها لكم، لان بحب جدا غرزة العنكبوت وشغلها. وتلاحظنا طبعا مفارش كتير عندي انا بغرزة العنكبوت، وبشكل فيهم كتير جدا بحبهم، 1 2 3. فبقى عندي ابداعات كتير قوي بغرزة العنكبوت، 1 2 3، وبكمل السلاسل زي ما عملنا في الركن التاني، العواميد هنا، وبعدين بدخل 2 سلسلة عمود لغاية الاخر طبعا، وزي ما عملت في الركن ده بعمل في الركن التاني. تمام. اهي خطوة سهلة، و2 سلسلة عمود لغاية الاخر، وفي الركن 2 عمود، 4 سلاسل عمود. تمام. بكمل كل الاركان بالشكل الجميل ده، وبظبط غرزة بتاعتي، وهرجع لكم تاني بعد ما خلصت ال4 اضلع. كده انا وصلت للغرزة الاخرانية والسطر الاخراني، وزي ما شفتوا الشكل الجديد لغرزة العنكبوت سهل جدا وبسيط برضو. هنطلع مع بعض السطر دوت ب5 برضو، 1 2 3 4 5، باخد الخيط وبعمل في العمود الاولاني اللي قابلني عمود بلفة، بعدين 1 2 سلسلة، وباجي هنا بعمل عمود، وبعدين باجي هنا انا اشتغلت بالشكل ده، جيت هنا على على الغرزة اللي فوق الواحد هنا العمود، باجي هنا بعمل 2 عمود، 3 4 عمود، كده 4، وبعدين 2 سلسلة، والناحية التانية هنا بعمل 3 عمود في السلاسل، وبعدين باجي هنا بعمل عمود فوق العمود، وببدأ بعد كده بعمل 2 سلسلة عمود لغاية الآخر. مفيش جديد في إلا الخطوة اللي عند غرزة العنكبوت، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة. اهي كل الغرز 2 سلسلة عمود لغاية لما اجي للركن هنا، بدخل واعمل عمود، وبعدين 1 2 3 4، وبدخل تاني وبعمل عمود بلفة. تمام. 2 سلسلة عمود فوق العمود. تمام. 2 سلسلة عمود فوق العمود، 2 سلسلة عمود فوق العمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة
عمود، 2 سلسلة، عمود. باجي برضو في الجزء ده وبعمل 3 في السلاسل، 2 3، وبعدين 2 سلسلة، والناحية التانية باجي اعمل 3 عمود، فوق العمود بعمل ايه؟ عمود بالشكل ده. تمام. بعدين 2 سلسلة، عمود، اهي. ادي الغرزة الاولانية من غرزة العنكبوت. الشكل بتاعي الجديد عملتها بالشكل ده. تمام. باجي 2 سلسلة، عمود. على فكرة دي ماسكة ايدي ممكن تكون توسع الجزء، ماشي يعني، عشان بس ناخد بالنا ان ساعات بمسك ايدي كده تدخل هنا تدخل هنا، باخدش بالي. 1 2، ترجع تاني يعني الغرزة تتظبط من اول. 2 سلسلة، عمود، لغاية لما اوصل للغرزة التانية. 2 سلسلة، عمود الناحية التانية. تمام. بعمل الضلع ده بس 3 عمود في السلاسل، 3، بعدين 2 سلسلة، والناحية التانية 3 كده، وفوق العمود بعمل عمود بلفة برضو. تمام. وبعدين 2 سلسلة، عمود، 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 وبعدين 2 سلسلة، عمود، 1 2 3 4، بعمل عمود، و2 سلسلة، وعمود، و2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، وعمود، 2 سلسلة، وعمود. وكده عملت انا الركن بتاعي، وببدأ بعمل بقية الضلع. طبعا هكتفي بكده علشان اوريكم شكل الايه الضلع بتاعي عامل ازاي اهو على بعضه. شايفين جمال الغرزة؟ حلوة قوي، شكلها حلو جدا، سهل قوي الطريقة اهي. عملناها بالخطوات سهلة قوي، مفيهاش اي صعوبة اهي. اهو يا جماعة، بس الوسع دوت من ايدي، ساعات امسك كده ساعات امسك كده، حسب ايه ظروف المسكة بتاعتي. بتيجي شوية واسعة، ولو عملنا كده هتلاقي كلها متساوية، مفيهاش اي اختلاف. ادي الضلع بتاعي كامل، وهكمل برضو الاضلاع التانية، وهنتقابل في الشكل النهائي للسطر بتاعنا.